واش عمرك جلستي مع راسك وقلتي انا ما عنديش الصبر؟ فلان ثلثه هو ناضي وعنده موهبه وكلشي كيجيه ساهل، ولكن انا واخا كنضرب التماره ولكن ما كنطفرو في والو. الصراحه هذه هي اكبر كذبه تقدر تامن بها وتقنع بها راسك، حيت الحقيقه اللي كاينه في كتاب العادات الذريه غادي تصدمك. الجينات والموهبه ديالك تقدر تكون هي اكبر فخ تحطي فيه بلا ما تحس. داكشي باش بقى معايا حتى الاخر، حيت انا غادي نعطيك في الاخر ديال الفيديو واحد الاداه عمليه باش تعرف الموهبه ديالك في 5 ديال الثواني وتعرف فين خاصك تحط الجد ديال بصح. ولكن رد بالك، حيت هادشي اللي غادي نقول غادي يبدل لك النظره ديال لراسك وحتى النجاح بصفه نهائيه. مرحبا بك في قناه بلو ميكساب، انا هنا باش نعاونك باش تبني افضل نسخه من راسك. ويلا نبدا. بزاف ديال الناس كيتحاب ليهم ان الموهبه هي كلشي، ولكن الكاتب جونز كلير بين بلي الجينات ما عمرها ما كتمنع العمل الجاد، بالعكس هي اللي كتحدد لك فين خاصك تخدم ديال بصح. والفكره اللي بغى يوصل الكاتب هي ان الجينات ديالك عباره عن خريطه، ولكن دابا ركز معايا حيت هذا هو السر ديال بصح. الموهبه كتشبه الطوموبيل والعادات ديالنا كيشبهوا المازوت، وهذا الشيء اللي كيعني انه يقدر تكون عندك فيراري ولكن الا ما كانش عندك المازوت اللي هو دوك العادات فراه ما غتحركش هذيك الطوموبيل. ولكن الا كانت عندك غير طوموبيل بسيطه وكان عندك المازوت اللي هو العادات والنظام اللي كتابع، فراه غتوصل ديك الطوموبيل البسيطه النهايه ديال الطريق قبل من ديك الفيراري. وهذا الشيء اللي كيخلينا نشوفوا بزاف ديال الناس عاديين وصلوا لبلايص بعيده حيت عرفوا وفهموا ان الاستمراريه كتغلب الموهبه فاش ما كتكونش خدامه. ودابا خليني نقول لك القاعده الذهبيه اولا الاداه العمليه اللي كنتي كتسناها من الاول ديال الفيديو، واللي كتقول قلب على الحاجه اللي كتجيك انت سهله وكتجي الناس صعيبه. مثلا انك كتهضر مع الناس بطلاقه وباريحيه، ولكن شخص اخر او ناس اخرين كتجيهم هذه الحاجه صعيبه، كيخافوا من انهم يواجهوا شي شخص او لا يهضروا معاه او لا حتى يفتحوا معاه شي نقاش، او لا مثلا يقدر يكون عندك مع التنظيم. ولكن بزاف ديال الناس ما يقدروش يديروا هذا الشيء. وهنا فين كاين الكنز ديالك، كاين الجينات ديالك كتعاونك وكتعطيه الدفعه باش تكون احسن ومتميز على كاع الناس. والخلاصه من هذا الفيديو هي ان الجينات كتعطيك البدايه والعادات هما اللي كيوصلوك للخط النهايه، وداكشي باش ما تسناش الموهبه تنزل عليك من السماء. داكشي باش بدا من دابا. قبل ما تخرج من الفيديو خليت لك واحد التحدي، كتب لي في التعليقات حاجه وحده كديرها وكتجيك سهله وبالنسبه للناس كيخافوا يديروها او لا كتجيهم صعيبه. وما تنساش دير الاشتراك دابا حيت الفيديو الجاي غيكون نهار الحد مع السبعة.